أرست زينة أب قدما ربع عامت لعلي 6,000 هكتار مريت بمسنو كم زلمعة بروحرشان هافتي تفترون تقرأ فليتهم تكال مدحن معقوب نقودات أكال كوينات رود دبليو 54 موترات إلكتريك نقودات أكال كوينات ركبوا كاب زيناتات وتاي مراحتي أوروبا نبعلهم ككلاخلون كوينات روسيا أب يوكرين دو كبلون قدماي منيستر إنجليزي كير ستارمر تسويهم سلام تعنا هبلنا زخبركم تخاتلتي تلفزيون تجرين الساعة حزنا يوم على توزينات حزنا قريبنا لنا زيناتات زعلت بمراح أنا دخلت طفلة بمدام ملكت قانقوا سلامنا هيلو بسم الله سمي استديو تلفزيون تجري بمخان حبرناكم تانحيت كنجبرنا كسامو داتا مسانا تانحكم كتكاتلوا دماء عدمنا أيو فلما قلنا حتى صرت زيناتات زعلت بمسارحتنا الوام قبل خيدان قربي حبرنا نكتاتل دعنا هاولي كميت أنيحكم خبركم تملكتنا حتى أرت زينات ساعات حزنا لكم قريبنا لنا حبيركم ناتنحو هوسبيتال عيدر نمت واحد حانقول عند حقن نيرفن زقلقل زمناو مايكروسكوب تبركتلو ليكا اوبريتنج مايكروسكوب زبهال سرحيت كلتاشحن 24 زخونه زمناو مسارحي ريتش انذر فاونديشن بزتباهل جبار سناي تكاليو تبركتلو بالعلي 330 دولار استعدقت مسارحي مطبحت نيرو سيرجر نمسرح زحجز انتقون اب هوسبيتال عيدر قلقالوت نمهاب دلو كوين يركب تي مسارحي نتتجميرو زصانحه تمرت سبيشاليتي نيرو سيرجرون بطعم حجازن طعم مسارح مخانو حلاف قفل تمرت نيرو سيرجري دكتور سامسون يبله قليصهم باسبورت أبز ملكت كالو بوتات راح كم زوها بيت صحفة قلقالوت إيميغريشن زيجنتن جنفر مقالة أفليتو باسبورت وط زدلي سب ملو سندو عماليو أب قطرو معالتون تزي ترخيبو كم بحدش كملكت سلز قدد بيت صحفة قلقالوت إيميغريشن زيجنتن جنفر مقالة أفليتو ات بيت صحفة قلقالوت باسبورت عملكتو أبز حبو مبرهي نت قلقالوت زدلي سب مهتم جيزيو من محدار زعرفو زتحدثه ويون جيزيو مدلي منتن أب تحريتو مرقاقت وعلى مهتم زلو سيرتيفيكيت لدات حيزو أبيت صحفة قلقالوت إيميغريشن زيجنتن جنفر مقالة كركب بعال مويا متصراي سنداتن مزقبان أي تبرهنا رقايا جنزيبهم دليت قلقالوت 10 فوتون نمهاب ملؤ سندهم أماليهم أم معلت قطرهم انت زي ترخيبهم كم بحدش كمزقبو 5 قدرو زحبرو أي تبرهنا باسبورت نموساد معلت قطرهم انت حليفهم جنز متصقم كم زي اللي تزاريبهم حبرت سب سأن أخول حبريتان زي تدلي وطأن من قلتعن يقال علو زبلوتهم بعال مويا أفتاز زملكة اللاج أنفر 10 فوتون هيبو باسبورت خوصد كم زلوو أرديهم بمخانون أم مقالة خوينون أبدي سابا أنت ملكيتو أبدي سابا بر أم مقالة خوصد كم زي خلون وسخم حبيرهم أبقال ورداتاتن أبياتاتن نيجي أو محدار مهتب مزي مهلاو أب كيدي أبو هبا قلقالوت عنك فاتي فتر سلزلو منقستين خلو زم أخلا مللي من النت بمهاب حاقا زي خون آي تبرهنا أرقايت أويعم كم تبصاب شويت كدو أب سعود عرب أبات أقام خناتات زنبرو 300 كلتن إثيوبياويان ناب هاجرهم تامليسهم كاب 400 زيخل تشحن 10 عام تمرت جميرو بزتخايد مرددا 9 زيقاتات ناب هاجرهم مملاس كم استخاله مينستر دك انستيون محبراو قداين إثيوبيا أفليتو ات مينستر أبز صومون 168 زيقاتات كاب أومان ناب هاجرهم كم استملسو عمل كيتو كابناي وصا دما قدماي منستر انجليز كير ستارمر مراحت اوروبا حبيروم نبعلم ككلاخلون كوينات روسيا اب يوكرين دو زبللو منغدي خطاطحو اتحساسيبهم انجليز يوكرين نمحغاز لعل 2 بليون دولار كم زمدبه سغلصو ستارمر ن 5000 صره نفرت ميسايلات ناب يوكرين كم زلاخو علاو غيروم بريزيدنت زلنسكي كاب امريكا زسانو حاجز يوكرين اب حدغا زودق منبار زطقسه بي بي سي ابال هاغرات اوروبا زغبرالو دغف اب غداي زته سلام يوكرين سوانا
ከም ዝኾና ምግላጸን ተስፋ ዝህብ ምዃኑ ገሊጹ ከም ጸብጻብ ወያንተ ብዙነ حصرت زينة فاس ساعات زازمنا لوام قبر كيدان دمام ساخن صنيحه سنه غزه حصرت زيناتات مكتال صنيحنا زخبركم تملكتنا حز دما بزرزرنا بنريم زيناتات زعلت كنسجر تكال مدحنن معقوبن غدات اكل كوينات رود دبليو كاب زتفلاليو لغستي زرخبن 54 بعل 3 اجري موترات الكتريك غدات اكل كوينات ركبوا نسا تسفاي كم سعوك تاربا تكال مدحنن معقوبن غدات اكل كرات رود داوليو مبل 50 عمد 11 لكاسيت مخنيات بمغبار كاب زتفلاليو حجزت وغنات زرخبن 54 موترات الكتريك نغدات اكل كرات تግራይ አረኪቡ ናይቲ ዕድል ተጠቀምቲ ዝኾኑ ወገናት ምንቅስቃስ ብዘይ ምኽኣሎም ዝበፅሖም ዝነበረ ፀገም ከመዝ ተቐርፈሎምን ነዚ ዝገበሩ ወገናት ከመስገኑን ፀዊዖም ያው ካብ ቤተሰበይ ካብ ስድራይ ተፈልየን ኖርኹ ካብ ስራሕይ ተፈልየን ኖርኹ ንሽተይ ናይ ስራሕይ ምንቅስቃስ ልጅምረሉ ምንቅስቃሳት ስራሕተይ ንሽተይ ከሳልጠሉ ልኽእል ንሽተይ ሓገዝ ክትወኒ አይለ ያምን ብጣዕሚ ደስ ኢልኒ የቐኒልና ብጣዕሚ የቐኒልና ኩሎም ደል ናብ ዝኾነ ነገር በዓልካ ብዚኣ ትንቀሳቀስ ኢኻ مالتي بزح نجارات أقللك كابولجرسي بزي بقى ناو دس زلكاسي تنقاساس تفعله تعاملنا نمسجين يعني لنا عوي تسوي بتسوون تسوي نعيون تسوي نجرجن مول تسوي جبرجن بدحرق يزلوا برهان دير يتجرى لي همتا أنا تحجز قوة كحجزكن تسوي تيجبر ثلاثان كلتن بعد 3 اجري موترات الكتريك زحجزا ويزرو سماينش قبر هيوت اندحر حبيرنا كاب عقمنا نلعل زخون صقام اي كهلن يبلا كلنا نحن حنت ندحر كينا قلعت هيهلوناني زقاي قلعي هلوناني زقاي ودي هلوناني ስለዚህ كلنا نتخافتا نبلعا اكافينا نشتي نزبلا تنرد كالي رداي ايدلنانيو انا نسعيز مني እዚ ትካል ገባር ሰናይ ዝገበሮ ሓገዝ ካብ ዝተፈላለዩ ሓገዝ ተስተረኸበ ብምዃኑ ኩሉ ኣፍልጦ ሃልይዎ ብኩናት ንስተጎድኡ ወገናት ሓገዛይ ብምዃን ኣብ ጎኒ ሮድ ዳውሊው ጠጠው ክብሉ ከመ ዝግባእ ኣካይዲ ስራሕ ሮድ ዳውሊው ተገላላይ ግርማይ ካሕሳይ ፀዊዖም ዝሰርሖም ስራሕትን ህዝቢ ግልጽ ብምግባርን ካልኦት ተኸተልቲ ወይ ከዓ ሓደሽትን መዳርግቲ ኣካላት ንምፍራይ ስለዚ ኣብቶም ደምለናዮም ዘለና ብዙሕ ጠለብ ዝሓበና ብዙሕ ድሌት ዘለዎ ናዋዕል ዝኾነ በርክቶ ንምግባርን ኣካቢ ቦርድ ሮድ ዳውሊው ጀነራል ገብረ እግዚአብሔር ወደ አንጥሩ ብወገኑ መንግስቲ ንጉድኣት ኩናት በቀጻሊ ትኹረት ሂቡ ኣብ ምቕያር መነባብሮኦም ክሰርሕ ኣተሓሳሲቡ መንግስትን ካልኦት ኣካላትን በተለይ ደግሞ ኣርበኛ ኮሚሽን ዝተፈለየ እንቅስቃስ ገይሩ ቶም ንዎም ዘለና እግርና ትከለን ካብቲ ካምፕ እናውጠን بعلم دخولو حدار دورلو نايو علم سرحتي يصرح المنقطات من مكيكاو من مخان بزاقات عمزيك تلقومي دالي بريزدانت كزيوم محدار تقراي ايتا جيتاتو ردا نيستقبر حاجز بممسقان كزيوم محدار مسكم زيوم عينت قبرت سناية تردادي انو مسرح دلو مخانو اغنزيبهم ناي هزو تقراي شكم تشكمو جاقانونا نا انا شيخ منازي غونس لعلغلو زقبهم نمخفال زكالنا كله نجورلو مخانو دقيمنا قالنا أتولو بتجبارون كله عقم زفاء كله نجورلو كون كم زقبا بزقات أمزي ساعتها كقرب دلي كمان قصتي فولي تخرت هنا مس حرونيتات كوميشنون مس خالوتو تمساسال التحاسبة تمهاسال ابن تمهاسال تجبار أو ساتو فوجنات زلنا ركب تناهينا نصل مخان ኣብቲ ስርዓት ርክክብ ብቐጻሊ ዝግበር ሓገዝ ነቶም ብዕድ መዝረፉ ቀዳሞት ጉድኣት ኩናት ሓሳብ ዝገበረ ክኸውን ከም ዝግባእ ብምትሕሳብ ሓገዝ ንዘበርከቱ ኣብ ጎኒ ሮድ ዳውሊው ንዘለዉ ወገናት ኣፍልጦ ሰርቲፊኬት ተዋሂቡ ኣብ ቀዳማይ ረብዓ ዓመት ልዕሊ 60,000 ሄክታር መሬት ብመስኖ ከም ዝለምዐ ቢሮ ሕርሻን ሃፍቲ ተፈጥሮን ትግራይ መብርሂቡ እዚ ዝተገለጸ ካብ 57 ወረዳታት ትግራይ ዝተወከሉ ከባቢ 300 ሰሙያን ሓለፍቲ ቤት ጽሕፈት ሕርሻን መስኖን ኣብ ወረዳ ራማ ዓዲ 4 ኩነታት ልምዓት መስኖ ከባቢ ንምዕዛብ ልውጥ ተመክሮ ኣብ ዘካየድሉ እዋን እዩ ሃይለስላሴ ገብረ ሚካኤል ከም ስዕበ ዳልይወሎ
لعل 10,000 هكتار مريت تحرس مريت زوننه وردا راما عد 4 تلعل 2,500 هكتار مريت بمسنو كلمع زخيلم حرستو تخبابي قدم حساب ازماتن كالوت ممارصتاتن تطقيمم زاغيد ابل 2,300 هكتار مريت بمسنو كلمعو كيلومم إذا تمكرو أملا تجري بصفحات بتصرية مسفح بمعلم كاب 57 وردات توكلو حلفتي كيلاتات مسنو أبتا وردا عدتا كايدمم أب لمعات مسنو زتوافرو حرستوتن سبهابتن استفالالي مهزتات بمتكام استفالاليو أتكلتي أحملتن زرعتن بملمع تتكمتي يخونو كم زلو يوم زقلتم ياو تزري ريدو بومبا إزبال زي عليتو تشكرتي ريدو بومبا إزبال غازي خاتو مرد زري تسوط حب صحي بدنبي تدرو أدريكا تتغلو تغيلكا بماي بساعته نهبكا يوكل دحرب موقال قصلي بتعمي زقب بزن قدم كاو يولد مش ولده ያው ኹምትሪ ዋዘለኹም ደረጃ ተበጽሕ ማለት እዩ ከውዕ ዝኾነት መሬት ያ ነራናት ዜርኩም ክትሪኡ አኹም ሜትሮን ፈረቃን ኩዒተ ካብ ካሊ አሕመድ እናምጻኹም እየ ተኺለያታ ተተኸለት ቋም ተኽል ማለት በብዕራይ ዘይሕረስ ነበር መሬት እዚት ፍርቀ ሄክታር ጀሚረ ሕጂ ግን ኣብዚ ሕጂ እዋን 12 ሄክታር ከባቢ ቋም ተኽል ተኺለየ ማለት እዚ ከተኽለተ ለኹ ቋም ተኽሊ አራንሺ ተፈላለየ ዓሌት ማንጎ ዘይተዳቀለለኒ አፕል ማንጎ ኬንት ማንጎ ቶሚ ማንጎ ዝበሃል ማረት ካብ እስራኤል እዮም ጥወት ዘርኢ ንዓና ንሓረስቶት ክበና ተለ ማረት ብነፃ ይሁና ተኺልና ግን ሳላሽዑ ተኸልና ኣብ ደረጃ እዚ በፂሕና ጽቡቕ ፈልሲ ጣብያ ሰሪሕ ኣለኹም ንሓረስታይ ብተመጣጣን ዋጋ ብዙሕ ሓረስታይ ፈልሲ ስለ ዘሎ ولا تخالي إسرح جديفين نعوم نحرستاي بتماططان واغا نحرستاي كبصحله فلسط ابيا غزف زله فلسط ابيا صريح له بغلبات نقعتايلنا وني ابياتنا خوحو خينو بلا انا خم هزيه خسرك نايتن اوامي خسرمو خم هزيه له مهيزه كن تساوي 5 تري والهم وليد وسدن نعوه بلي مهيزه قال نخالي يكون كن مهيزه او كن نعيل صرح واغن تمتري ومزلهم قالي قصيل تحت له تكون حمش شديش جبار له بتاعتي لم كنا الصراحة وين مانقوتها تمزل معزل هي لو على وين بزي أتوقع شكرت اللي ورك وكون تخلقوا حافظي تعودت نقدم حساب زمات حاوسو قبل معات مسنوز توافروا موديل حارستوتن سبابتن زتقايد قوينو لو معمت اب قدامي ربع عمت تاوردا لعلي 2,300 هكتار مريت بزرعتي احملتي قمما قممن اتكلتن فرامرن كم زلمع متحابر لمعات زرعتي تاوردا ايت لولول دارغاي غليصم مونو يكون بوام تغلي بفرامره احملتي زرعتي 2,339 هكتار بملمع 94 اب قدامي زور كنا لمع كيلنا قوام تغلي شفانو طحنا يزلنا خصا حزي 724 نتوي 0.78 هكتار كوينو كاوزي بتلمحزنا يزنورنا كاف سنه كسا حمله 45 زاخلو قوام تغلطات كم تغلنا زراغاغصي تساتفت تعودت ابرام عد 4 زلو كفتتن بلوص تمكرون ريوم اب كبابيوم زحش سرح نمسرح كم زنقساقسيوم زحبرم خزي تاي كاوزي شير نغورو لو زونه بزحي او شنغورت ايوتي أو شنقرت أو حملت زي لصفحتنا موسنا شفنا مالتي فازكن أو قوم تخلي هندينا يهم للسرح رئينا نينا جميرنا يونينا بقدمك زي حيزنا خيرنا أسفحنا نصرح له إيه تعزيوني أنا يمثلن كومزيلو وأنا بزح سي مثل النيراني المجمرة جزء أنهم مثل ريه كومزي مثل فريات كنا فر كم تجارو ناكل هنا أجمع حيزنا هنكديس جبنا بيروح رشة حفت فترة غير وزلو نايتو مكرو لوط كومزي مثلون بتعم صبون قد صلاة كومزي مثله عرسنا خيلنا هنرجع بخيناون كومز مسألة زر بزحدي تحاونا زلو نبرة فريات نعداقة مغرب محاورات الدراجها نحن ون ورد سلمتي سلام سكون عدنا كومز قرنا خن فرينا نحن ون تسفى نقبر مكتل حلافي بيروح الرشان هفت فترون تقراي ايت عبر كدر اب قدام يرو عامت العلي 6 هكتار مريت بمسنو كمزل معن زي افريق عامت تناخيرو يقصل كمزلن حبيرهم لا 63 هكتار كبابي كنا لمعنا تلمحزنا نيرنا درجة 60,000 لا 9.97% الخون علمنا لنا مالتي لا 36,000 دكان استيو 57,000 الخون دمو مناسي تتقام خوينو مالفت 60,000 هكتار مالتي لعلي 210,000 الخون بدمر تتقام لنا اب حال ايزور حزي جميرنا لنا لا 6,000 هكتار الخون علعنا ياو علمنا لنا مالتي سلازي بدمر ابز زلو تكنولوجي اب خالي ايتاتاتو حزي تمكرو لوط مالت خالي نغير يكون اب اكستنشن اب حرشات اي
ናይ ምስፋሕ ስትራቴጂ ልበሃል ስለዚ ተሞክሮ ልውጥ ተዓባይ ነገር ታ ቴክኖሎጂ ምትሕልላፍ እያ መራሕቲ ትግራይ ኣብ መንጎኦም ተፈጢሩ ዘሎ ፈላላይ ብዘተን ብሰላምን ክፈትሕዎ ኣብ ሰርከስ ዝነጥፉ ህፃናት ትግራይ ጻውዒት ኣቕሪቦም እዚ ዝተባሃለ ሰላምን ህፃናት ዕርቂ ንመራሕትና ብዝብል መሪ ሓሳብ ኣብ ዝተዳለወ መድረኽ እዩ ገብረ እግዚአብሔር ገዳሙ ተኸታቲልዎ ኣሎ ብምትሕብባር ሰርከስ ኖርዘርን ስታርን ሰርከስ እንዳቦናን ሰላምን ህፃናት ዕርቅን መራሕትና ብዝብል መሪ ሓሳብ መድረኽ ሰላም ዝተሳለጸ ኮይኑ ቀንዲ ዕላሙ ድማ ኣብ መራሕቲ ትግራይ ተፈጢሩ ዘሎ ኣፈላላይ ብዘተን ብሰላምን ክፍታሕ ምዃኑ ኣባላት እተን ሰርከስ ዝኾኑ ህፃናት ገሊፆም መራሕቲ ክኾን እንደልዩ ኢሕና ተዓሪቖም ክመርሑና ኣለና እሕና ብሰላም ትምህርትና ክንመሃር ኣንሕና እንደሊ ዓድና ሰላም ክትኾን بسلام كن مهار بعلمنا علم تمخاخيرهم سلام نخفطر إنا ندلي مرحتنا سلام كنا ندلي مرحتنا ندلي تعرض كل مارين خير أقول قلنا نخل دايركتور سيركس نورزن ستار إنستراكتور هفت مسألة بوجنم مرحلة تجري سدالوز أو السلام كقبلون إذن تزي كونو جنا حزون أبز قلت السامون أبي رومانات الدبابي سلفي بمثلات كوميتي أتعيشهم نبي علم لختكال تحلقت مسألة أنا كم زمرح جليسهم أنا دلنا توم على حلفتي زجور وزلهم في الليل عرق كفصمو قد ما حسوا عنا من الرأنا بقاليهم مصيوم بقاليهم مصيوم يوم تعركي استقبلوا مسؤول سلزي تسمعنا لما عنتي نايم وداتا تبقى زغنا متحسب كنا حلفن خاص على صوم دما خبيت سيلفي عبرو ما نتداوي كمنا كايدن كاوزون زي يقبلون تقوينهم دما لا يو ان تاعنا هسانات مسل نخصص مخانا لا من افريقيا حبرت مسل هسانات كنخصص مخانا كنخير مخانا كنغرو منا لما عنتي بروجرام داينا يزلنا لما عند كوميتي قاقمنا لابد ملكة أكل كمن خير كنفلتنا صوعنا بمسوعات زمات عفافنا السلام نابد حريت كي يملس حدنات مفتقرن أفلالايات مصبابن كم زاد اللي زقالوس دمام أما حداريك فلكة مع الدحكي IC إلياس كيراسيوم مرحت تقرأي حدا خونو حدنتنا يفتر مرحتنا لا خالي تلاي خوني سلا المعات مرحنا سلا سلامهم تزمرولنا سلا ديمقراس تساتفنتهم تزمرولنا حدا خوينهم كم تزلنا ورنا سطم حدنت لنا يدقس على أتون ما فرحتك تخونوا لكم لبل لله قصايو نحنا ون زي مقدس حساب سل الخونة أنا بوجني مساهم تسليفة زي جورة من قصايو اللي مال حزد ما بتنتانا نبز تسند زينا كنسجر أبو حلقاتي تعسرت شمونته 88 عامة مرت حدميتن 29 عامتات ندحري تمليس كاز ذكرزلو عاود كنات عدوا جهدين كخون حزب تجري أقدموا بمرحلة هات يوهانس رابعي بوتادراوي طبب أفريقيا جنرال رأسي ألولا بانجان وحلول طبب سللا باشا وعلومن أبزت فللي عودة جزات عودة وقات نابركة وزمت أجده لعول من باري قلت كرعات سلمت أفريقيا نتوالي زنجر له عود كنات عدوى مقد سلتات تجارو نافذ أموت سنحو جننة زنت أفو مسرة مخانو دما مهرات تاريخي قلتو يردانوس قبر سلاسي كم سعو كتارو وانو شحن شمون تميتن 84 كما قطاطر أوروبايان نيرو هاجر جرمن أب كتما برلين حدو على الساليطة هاجرات إنجليز جرمن فرنساين كالوت هاجرات أوروبان زتساتفالو زوعلام عقور هفت أفريكان حيل سبن نم بزباز زعلم بمنبارو هاجرات أفريكا أب تحتي أرعوت مجزات كأتوا مجبار نايقد النيرو زي أنا عي اتي أنا عخان زبل زتقصيلو دما أب سممعنت سلستبتحم وفري مكرمات أفريكا أهادي لفلم وعلى برلين The Berlin Conference Policy كرمت أفريقيا The Scramble of Africa بزبل دماء تاريخ سنيد ويركب European countries prepared and cooked their plans on how to share Africa. Then allocated, divided countries, African countries and colonized. أبرس زي مخفات سويز كانالن تدلاينت كيح بحرن إنه السخمم تسوسعيبو إذا مسمر نمكوت تارن أبه جماجم بحري ودبات نمدكوانن زجايا هجرات أوروبا قصرن قليل أين برن بزد ما تجري بمقنيات جغرافيا وأقامة نبعداو ورارات دقة قلعت كتكون تجديد يوم نشعو مرحتن الرأستات تجري دما حصر وسناسن زهاجر بمخان كبيد حلف النت محسنات النت هاجر تسكمو تاريخ بيتان أي جزء بهلاين نتن زخون حزب تجري كبر عدو كي يدفر أبك ألسي أنت 4 داو مجزاتي رزين واقع كفيلون زيتنا جرالهم عبيت عوتاتون حافيسونيوم نمخانو تاريخ تجرين تجارون تاريخ بيتاين تبهال مجلس تاتو انتايوم ببدعي زور مدتك حزب زي كده قبل عليز بس هو تقعتات مكيتو بقولوا سدما بليسو تخليهم
መንነቱ ሒዙ ክወፅእ ዝኽእል ህዝቢ በዓል ዓወት ኩናት ዓድዋ ጋህዲ ክኸውን ህዝቢ ትግራይ ኣቐዲሙ ብብቑዕ መሪሕነት ሃፄ ዮሃንስ ራብዓይ ብወታደራዊ ጥበብ ኣፍሪካዊ ጀነራል ራእሲ ኣሉላ ኣባነጋን ውሕሉል ጥበብ ስለላ ባሻዮ ዓለምን ኣብ ዝተፈላለዩ ዓውደ ግንባራት ውዒሉን ዓበይቲ ዓወታት እውን ሓፊሱን እዩ ዓወት ደጓዓሊ ካብ ጉንደት ክሳብ ጉራዕ ካብ ኩፊት ክሳብ ሰሓጢ ካብ እምባላጀ ክሳብ መቐለ እንዳ ኢየሱስን ዝተረኸቡ ዓወታት ድማ ተጠቀስቲ እዮም ራእሲ ኣሉላ ዝመርሕዎ أنصار مهدي سودان ون أب كوفيت زباح كوفيت كرن حليفكا سمن معرب إرترا مالتي بزق ساعات زي أو مستم دربش تواجههم أبوج جندات يخون قرع أبركتون جننة سراي تجرين أمرار حارة سالولان زل على يونيو اتحقي إذا خوين كبقع حزب تجري أبي مو حسنات إنت هجر زخفلو واجن زفت سمو مستنكراو جننة نخبرون نزخفلو واجن بزمتن أجباب أيت نجرن حزب تجري أبي قدمه كوينات عدوى أبركتو انتيني روزبل أيت زنتون طرح انتي كونس حلفون بجلس حفت تاريخ تزابعو كنجر سلزر أدم مايم بزحات نمنتاي زبل حتو نخحتو مخنيات كوينو تانيحون زلون يخون نمبر كرعات تسلمتي أفريكاويان الناتو هالزنجرلو عوت كوينات عدوى مقصلتاتي تجارو النفتصمو زمصو جግንነትን ዘንጸፍዎ መሰረትን ምዃኑ ምሁራን ታሪኽ ዘረጋግጽዎ ሓቂ እዩ قدم عدوى حزب ትግራይ በይኑ بزي حጋዚ ካልኦት ህዝብታት ኢትዮጵያ أنصار تصفحتي تقاليسيو وعلو خينات دقعلي حدا خفتم بمريحنة رأس ألولا بانجا قدمي كوينات عدوى استفزمن زخرع عوات استحافظون مخانو مهوران تاريخ يمسكرو إسرائيل وتمرامرن صحافة تاريخ هاجاي إيرليك عوات كوينات دقعلي أب تاريخ إثيوبيا حدا عبي أقداسي فتسامني ريبل من النت رأس ألولا بانجا مس عوات دقعلي استأساس رئيس بلز الصحافي إذ من النت زدما كساب عوات كوينات عدوى عبي بتسعيت نير وكبل يرد وعلو تخينات بتليجرام نبر سختمات طاليان روما تلاقيهم نابلات برلمان طاليان انتدبب عب قطع فتيرو من بارو دما موائل الرأس ألولا انقدا عب التسميت مصحف ممهر ملورك كيدان مريم سفير اللوم طاليانويان عب روما أقيموا موزركبو حاولت دما نزخرتهم عب عودة وقدو على استدمسسو أستات حموش تميت زخون وتهدراتهم كما جلالتا مهوران تاريخ كباز عوزيهم نفس حاتي عائلة حاتي نوشتي نامتاو سلز جمرو قدفو اي مريتهم تملس تبايلام انبيس لزبولو زقاتما وكينينو او ايطاليان حاولتون السرحلو نسانتا يتبهالت حاولتي بياسا داي تشينكوتشنتو بطاليان نابت قرنيا تترقمنا ايو نحموش لمئتي الدباباي مالتي قدم وعلو خينات رأستات تجري أنصار بعدوين وررتي أبك قدمه كوينات عدوام بوليسي مكرمات أفريكا زمكنم ات بوليسي كم زي عوت زنفتن نبوزحات سلمت أفريكاويان أبنت مخاني نجر أبزي مريحنت هات يوهانس رابعين أفريكا وجنرال الرأس ألولا بانجان دما صابل ليلو يرقم إزي زخور وعلو ججنن تجارون بمريحنتهم زتحافظ عاوتن كما رزنت ترجمون دمك التاريخون بلكعو أي تزنتون نمنتاي عالم كفلت أزغالنا عدوا خوينات نايدو علي كونان كان نايدو علون جبر مختخال نيروغن اي دليون مالسي تم غزاتي اب اثيوبيا زنبرو كونيل كاتغبري بديزاين اغاطامي كونا بديزاين تግራይ እንደሕር ደቆስና ዝሒዝናዮ ደገና ተራዒሉ አሸግረናዮ ስለዝኾነ ድማዩ ዝኽሪ ዓወት ኩናት ዓድዋ ኮይንካም ንዓወት ዓድዋ መሰረት ዘንጽፉ ዓውደ ውግኣት ጎሊሆም ክወጹም ዘይተዘመረሎም ውዕሎታት ጎሊሆም ክረአዩ ተዛቢዖም ክንገሩ ዝጸንሑ ተረኻት ክእረሙ ብጽሒት ተጋሩ ዝግብኦ ስፍራ ክረክብ ኢሉውን ንህሉ ፈታኒ ኾነታት ትግራይ መዋጽኦ ብዝኾነሉ ኣገባብ ክኽበር ዝዝተየሉ ዘሎም ሕዚ ትግራይ ዓድና ሕብረትን ሓድነትን ከማይ ኣብዚ ጸምዓ ብብልሓትን ብስኽነትን ክንርኢ ኣብ እንግደደሉ ቀጢን እዋን ምህላውና ይፍለጥ ስለዚ ክብርታት በዓል ዓድዋ ዓቂብና ከም ወለድና ክንሓብር ኣብ ዝግበአና ወሳነ እዋን ኣለና ስለዝኾነ ወለዶሎሚ ሕሉፍ ታሪኽ ኣያታቱ ብምግንጻል ሓቀኛ ታሪኹ ዓቂቡ መዋጽኦ ህሉ ፈተናታት ትግራይ ዝኸውን ካልእ ናይ ባዕሉ ታሪኽ ሰኒዱ ኣሰሩ ከንብርን ተስፋ መጻኢት ትግራይ ክኸውንን ድማ እዩ እቲ እዋን ዝጠልቦ ዘሎ زيناتنا حزونا قصليوم زخبركم تملكتنا كابزي بمقصال زيناتات بيزنس زعلتنا نابخم كنبصح دحري زحات صار مستغاغري هفتو قبرو حجلنا كقربي حورنا نكتاتل
أتقلتي أمسكين سلام دحندم سيخم زخبركم تملكتنا نزعل الزحرنا يوم زيناتات بيزنس حيزة قريبا لخون مكتتالكم عديم فلمان زيناتات بيزنس سبونسرز قبرلنا عالم لخاو بانكم بساي ملكتو أدما تختاتينا خلملس تخمو كل قرشي أتقعد يدر هشيته واوا بقولهم بقى نعناه جاوزكم أطم مستل جاوزنا مع الصين هنا وين السخم كعامن مستخ جاوزكم لكم هيدا عنا يجاوز عنا رجاوز يجاوزوا نعناه جاوزكم نتعنا زود نجار كابز إنجد فتاو تعنا زنجد فتاو اتنايمان فتاوي حميم كاب بهندبت بزح وصاي كاب موصع قديم كاب عمت بتعمل إشتي جنزب بمخفال أبال مدحنت أنا مخوان هيوتكا وحس مقباريو بزقات أما كونتات أب تقرأ تقاريت وتصنحة قلقالوت مدحنت أنا أبز حزنا يوزر لنا عمت بحد شاودا دبان مجمار مدلوات تزازي ملو أب قطري هنا بكتبة تقمت أنا بزقات من أوان ملو سدانا بزيج أنا محكم كاب حدا كساب سلاسة لكاتيت ببت أبايخم نتمزقبكم أبالات مدحنت أنا خلو بمتحبار بيروت أنا تقرأي قلقالوت مدحنت أنا إثيوبيان علم لخاو بانكم بسان أنا ول واقع حنت درهم منينا نحدا أبال صدرة تعنح قوزي نسبونسرنا علم لخاو بانكم بسا أزينا نمسكن نفت فلماي زينا بيزنس سجيرم أب حبرة السبت ألب مسرتاو شقطات نمملا تسرح مهلاوا محبر حبرة سرح فانا فليتام زي استبهاله تا محبر كالاي سروع حافشا وقبايا أب زسالت اتلو اوانيو تسفاي تادسة أب زعبازي توساق عزالو كل مداي حبر السرح محبر فانا أب سرحتي قرب مسرتاو شقطات تخرت غيراس تمسرتت محبريا زا محبر بيار 479 أوالاتن قلتنتو 1 مليون بر مبقس كابيتالن بمحاز أورح مقابت 2013 عامة مرة مسريتا حزي لعلي 600 أوالاتن لعلي 6 مليون بر كابيتال كم زلوا كاير سرح كل مداي حبر السرح محبر فانا يتا محارادا يقلصو ودقان مرقع إلى مسريتا على حتى لو عندما دقات نقرات دقاتنا ناشم قرتينا تماتيم نحشو عاوزين ورا اللوان تقريبا تكافل نيرا فينون خلت مصول نقرات كابنا خيوا عدقان مكسقاس أي فكر نيرو دوقعتين بين عنده قدام سامرة جيت مساسولو ماتيريال نقدانا نتنا كتم هذا اللو حبرتها قربينا نعلو نير نفتي خلتشم 10 سنة حزر الله ولا نعرف الشميتيو سنة اللو كابيتال هذا ما كحلتنا 1 مليون ناشد شنة 1 مليون كابيتال على سنة عمت عويلو اللي يقول ده قمتني جن إذا حشة نقطة تطلع 4 مليون هكذا وسخ وإذا ما سنة اللو كحلت مسرت له بتمتات واقع مسرتاو شقطات نمملا كم زحجزهم زقولسو أولات محبر حبرة سبب زخون يخون حبر السرح محبرات بمطرناف نهري واقع دقا مرقا حاجة زي يولو دليت كم مالنا الخيل على ما حيزو مصير له فانا كل مداي ስለዚህ አባላት ለለኹም ተጠናኺርኩም አባልነትኩም ተወጽሉ አባላት ለይኮንኩም እንደገና ሙጽኢኹም ናፋና ኩለ መዳይ አትይኹም መሰረታዊ ሸቀጣት ጀሚሩ ክሳብ ካብኡ ብላዕሊ ትደልይዎም ስራሕቲ ኩሉ ሙጽኢኹም ተጠቀምትን ክትኾኑ መልእኽቲ ይሕልፍ ብሓደ ኮይና ቅርሽና ሕቢርና ናይ ሓባር ስራሕ ሰሪሕና ክንልወጠሉ ንኽእል መንገዲ ናይ ስራሕ ሕብረት ስራሕ ማሕበራት ወሰንቲ እየን ከዝለለናዮ ደረጃ بسرح حبرات محبر بيلنا كنلوط نخل نقالاتن منطقامي حبرتسب منطقامي زلنا عرقا كفتاتون مملاي بو بالخاب حبرتسب فطور شجرات مفتاحي سلازي اذا حبرتسب شجر مفتاح مالت رمو ناي منقس شجر مفتاح مالتي سلازي منقستي نزي ونتخراتيو اب كدغفو زخل نجر نزين محارازيان كدغفن اللويل حلف سرح تاز جمجمت محبر بأولات هسل على رؤيتوتات ميت بمقبار تلمي 2017 عام تمرت بمصناغنة مدرخ تزازيمو ما مقالة زمتن زمناو مأخل عداغان مهنات مدلوات تقبر مهلاوا محبر هنسات زمناو عداغا بانا مقالة فليتام تا محبر نزيز قلتت سالسة عامت حفشا وقبائي آبزكايدة اللقوانيو قبر مدن تولد مدن بزرزر حيزو الله
ኣብ 2015 ዓመተ ምህረት ብልዕሊ 2000 ኣባላት ሒዛ ዝተመስረተት ማሕበር ህንፀት ዘመናዊ ዕዳጋ ባና መቐለ ሳልሳይ ዓመት ሓፈሻዊ ጉባኤ ኣካይዳ ስራሕታ ገምጊማ ሕዚ ኣብ ከተማ መቐለ ዘሎ ንተገልገልቲ ምቹውነት ዘይብሉ ማእኸል ዕዳጋ ንምፍታሕ ዝሓሸ ዲዛይንን ዝተፈላለዩ ሸቐጣት ኣብ ሓደ ዝርከብሉ ደረጃኡ ዝሓለወ በዓል 25 ደብሪ ማእኸል ዕዳጋ ንምህናፅ ኣብ ዓለም ዘለው ብሉጻት ህንፀት ማእኸላት ተመክሮ ብምውሳድ ምስ ዝተፈላለዩ ትካላት ፋይናንስ ብምትሕብባር ይስራሕ ከም ዘሎ ኣቦ ወንበር እታ ማሕበር ኣይተናትናኤል ካሳ ይዛረቡ ዘመናዊ ንዓድና ዝምጥን ንትግራይ ስፔሻል ድማ መቐለ ዋና ከተማ ናይ ትግራይ እያ ለዚ ሓደ በርኪ ሓፍ ዝበለ ምስራሕ ንኽእል ኢና ከምዚ ኢልና እንድሕር ተወዲና ምስራሕ ይከኣል እዩ ንዓና ዝኸብደና እንተኮይኑ ኣጋራት ኣለዋ ከም ባንኪ በኦፊሻሊ ምስ ወጋገን ባንክና አንበሳ ባንክ ውዕል አሲርና ኢና እቲ ዘለና ቅርሺ 30% ናትና 70% ድማ ናታቶም ማለት እዩ ለዚ መስኣቶም ኮይና ካልኦት እውን ትካላት ኣለዋ ከምቲ አንቶ ዝበሃል ዝነበረ አዋሽ ደፊ መፅሎ ዳሽን ደፊ መፅሎ ኮኦፐሬቲቭ ኦሮሚያ ደፊዮም መፅሎም ኣለዉ አሰራርሓና ትሕዝቶና ብምርኣይ ኣባላት እታ ማሕበር ኢንጂነር ህንፃ ይደግ ማዕርግ ዳደን ኣባድን ትግራይ ማእኸል ስሕበት ንግድን ልምዓትን ንምግባር ዛጌድ ልዕሊ 1 ቢልዮን ብር ሃፍቲ ተዋሂሉ ከም ዘሎን ጀሚሮሞም ዘለው ስራሕቲ ኣጠናኺሮም ከም ዝቐጽሉሉን የረድኡ ናይ መንግስቲ ጉዳይ ኣብ ዘይተረጋግዕናሉ ጉዳይ ስለዝኾነ ቤት መሬት ቀቢልና ናብ ስራሕ ክንጅምር ኣብ ንኽእለሉ ደረጃ ምስ ባንክታት እውን ተተሓሒዙ ለለው ኣታችመንት ጽቡቕ ርክብ ኢለለና ኣብ ሰዓት እዚ ልዕሊ 1 ቢልዮን ኢና ትብልና ኣለና ንቐጻሊ ኣብ 5 ሄክታር ዝዓርፍ ሞል እዩ ዘሎ ኩሉ ዘማልአ ዘመናዊ ዝኾነ ሞል እዩ ማሕበርተኛ ብሓደ ኣባል ኮይኑ ዓብዪ ዕዳጋ ዓብዪ ትካል ንክኾን ምስ ዓለማት ንኽራኸብ ካብ ናይ ካሊእ ሃገራት ከይድካ ናይ ስደት ንምሕፃር ኣብ ዓድኻ ናይ ምስራሕ ክእለት ንምፍጣር እቲ ስደት ዝኸድ ዘሎ መንእሰይና ኩሉ ኣብ ዓዲ ንክሰርሕ ዓብዪ ዕዳጋ ንክፍጠር ቀልጢፎም መሬት ንኽወሃብ ኣብ ሓፀረ ግዜ ተሰሪሑ ህንፃ ተወዲኡ ስራሕ ንኽውዕል ተፅቢት ይገብር ሓደ ማእኸል ኮይኑ ዝተፈላለዩ ኢንቨስትመንት ክካየደሉ ዝኽእል ነዚ ከተማ እውን ከም መርኣያ ኮይኑ ንኻልኦት መርኣያ ብምዃን ኣብኡ እውን ብዙሕ ስራሕ ዕድል ብምፍጣር ኢሉ እውን ዓዲ ዝተፈላለዩ ናይ ቱሪዝምን ናይ በፃሕቲ ዓድን ዋና በር ዝኸፍት እዩ እታ ማሕበር ኩናት ስዒቡ ዘጋጠመ ማሕበር ቁጠባዊ ሃስያ ንምሕዋይ ንኮሚቴ ህፁፅ ምላሽን ትግራይ ንደቂ ኣንስትዮ ጉድኣት ተጋደልትን ዝሓገዘት ተሓቢሩ ክቡራት ተመልከትና ነዝዕለት ዝሓረናዮም ዜናታት ቢዝነስ እዚኦም ነይሮም ንምክትታልኩም ኣዚና ንመስግን ምስ ዜናታት ቢዝነስ ሃፍቲ ገብሩ ሓቢረኩም ፀኒሐ ሕዚ ናብ መሳርሕቲ ኣታኽልቲ ክፍለ ክመልሰኩም ሰላም يغنيلنا فتو زيناتات بيزنس تخاتاتيلنا تمليسنا زخبركم تملكتنا زيناتات تلفزيون تግራይ ካብ ቀጥታ ፈነው ሳተላይት ቴሌቪዥን ብተወሳኺ ብፌስቡክ ዩቲዩብን ኣብ ቀጥታ ፈነው ኢና ንርከብ በዞም ዝተፈላለዩ መራፅታት ዜናታት ቴሌቪዥን ትግራይ ክትከታተሉ ዓዲመ ናብ ጸብጻባት ስፖርት የከስከረኩም ዜናታት ስፖርት ውሽጡ ዓድን ወፃን ድማ ብሓየሎም ኪሮስ ክቐርብ እዩ ሕዚ ጻኒሕትኩም ሳና ብቴሌቪዥን ትግራይ ይኹን ሰላም መጣና ሃበና ደሓንደ ጸኒሕኩም ዝኸበርኩም ተመልከትና ነሳዕ ዝበልና ሕብሬታ ስፖርት እንሆ ሰናይ መክትሳል ኣብ ቀዳማይ ሊግ ኢትዮጵያ ሳተፋ ዘለዋ ጋንታት ራያ ዓዘቦን ስራሕቲ ማይ ትግራይን ጾወታ ነካይደን ኣለዎም ኣብ ምድብ ዝርከባተን ጋንታት ሎሚ ሶኒ ጾወታ ዘካይዳ እንትኾና ምስ ዓወት ግና ክራኸባ ይካኣለን ቀዲማ ሰዓት 8 ጋንታ ስራሕቲ ማይ ትግራይ ምስ ሃዲያ ሌሞ ዝገጠመት ኮይና ሓደ ንባኖ ብዝኾነ ውፅኢት ድማ ተሳዒራ እያ ኣብ ምድባ ድማ ብ9 ነጥቢ ኣብ 10 ደረጃ ትርከብ ስዒቡ ሰዓት 10 ብዝተኻየደ ጾወታ ጋንታ ራያ ዓዘቦ ምስ መሪሕት ምድብ ዝኾነት ባቱ ከተማ ገጢማ بزمن شتو بارون بارو تفلالين اللوا كانت رأي عزبو أب تمد بعد ما ب10 نطبي أب شامل درجات سريعة تركب قدما تقدم ديفيجن غانتات تግራይ ኣብ 3 ከተማታት ይካየደሎም እዚ ውድድር ብምትሕብባር ፌደሬሽን ኩዕሶ እግሪ ትግራይን ባንኪ ኣንበሳን ዝካየድ ዘሎ ምክያስ ታፈረን መለስ ኣባድን ዝለኣኽዎ ጸብጻብ ጽጋብ ዘፈሩ ከም ሰብ ይቀርቡ እዩ
ብምትሕባር ፌዴሬሽን ኩዕሶ እግሪ ትግራይን ባንክ አንበሳን ዝተዳለወ ግጥም ቀዳማይ ዲቪዥን ጋንታታት ኩዕሶ እግሪ ትግራይ ምክያድ ጀሚሮሎም ተጻወት ጋንታታት ኩዕሶ እግሪ ወልዋሎ ዩኒቨርሲቲ ዓዲግራት ቢን ብዘትን ፊልሞን አብርሃን ዳዊት አሸናፍን ጋንቶም ተዓዋቲት እዚ ውድድር ጥራሕ ዘይኮነትስ ናብ ብሔራዊ ሊግ ንምሕላፍ ዝኽእል ቅድመ ምድላው ከም ዝገበሩ ይገልጹ ዝገበርናዮ ምድላው ካብ 5 ወርሕ ዘይናስ ሓሪፍ ምድላው ኢና ገርና ካብዚ ዙር ዝሓሊፍና ከዓ ኣብዚ ዋንጫ ወሲድና ናብ ናይ ትግራይ ወኪልና حواسا خدنا وبوصحنا ቦታ خدنا ንምጫወት ተስፋኔና ኣብ ብዙሕ ጽቡቕ ትሬኒንግ ጌርናና ተስፋና ኣብዚ ጾታ እዚ ተዓዊትና ሀይና ከምኡውን ኣብ ዝለዓለ ደረጃን ትግራይ ፀውዕና ወላን ኢትዮጵያ ንፀውዕ ብተዛማዲ 8 ጋንታታት ዞባ ሰሜን ምዕራብን ምዕራብ ትግራይን ኣብ ክልተ ምድብ ተመዲበን ዝሳተፋሉ ውድድር እውን ኣብ ከተማ ሽረ እንዳስላሴ መክያደ ጀሚሮሎም አማኑኤል አብርሃሌን ናትናኤል ፍሳይን ተጻወት ጋንታ ሽረቢን ወረዳ ሰየምታ አዲያቦን እዮም እዚ ዓመት ሓንቲ ግዜ ኣትካየድ ብጣዕሚ ዝነስ ምክንያቱ ስፖርተኛ ዓመት ሓንቲ ግዜ ተጸቢና ዓዝረኸ እሳብ ምዃና እንኳስ ግን ዓቢ ተስፋ ዓቢ ነገር ኣነ ዓቢ ለውጢ ብዓበይቲ ጋንታት ክረአ ተስፋ ብምግባር ኩሉ ነገር ይሰርሕ ብጣዕሚ ክንጽበይ ፀናሕና ፀወታይ ብዙሕ አንቀውታ ደልናሉ ተዳሊናሉ ፀናሕና ፀወታይ እዚ ድማ ልዕሊ ማንም ዝጠቅሞ ንዓና ይዝጠቅም ውድድራት ከምዚ አንበሳ ካፕ ገለ ዝካየደሉ ሓደ ተጻዋታይ ኣብ ምፍራይ ዓቢ ኣስተዋጽኦ ኣለዎ ካልኣይ ድማ እንደገና ተረጋሚ ጌም ዝገበሩ ለቁጽሪ ናይ ሜዳ ምንባብና ናይ ሜዳ ልምድ ንምርካቡን ዓብይ አስተዋጽኦ ኣለዎ ኣብ ኮሚሽን ስፖርት ትግራይ ክኢላ ውድድርን ፌስቲቫልን ኣይታ ዓለም ገብረ እግዚአብሔር ውድድር ኣብ 3 ዞባታት ትግራይ ዝካየድ ዘሎ ምዃኑ ይገልጹ ኣብ 3 ዞባታት ተጀሚሩ ዘሎ ከም ጅማሮ እዚ ኣብ ከባቢ ኣብ ክፋል ከተማ ዓዲግራት ዞባ ምብራቅ ዝርከባ ተመዝጊበን ውድድርን ዘካየዳ ዘለዋ 8 ጋንታታት ኣብ ክልተ ምድብ ተኸፊለን ዘካይዱ ኣብ ሕድሕድ ምድብ ካብ ቀዳማይ ክሳብ ሳልሳይ ደረጃ ዝወፃ ጋንታታት መጠቃለሊ ውድድር በጽሒኻ መልሲ ምስ ኣካየዳ ካብ ቀዳማይ ክሳብ ራብዓይ ዝወፃ ጋንታታት ናብ ቀዳማይ ሊግ ኢትዮጵያ ንምሕላፍ ኣብ ዝግበር ሻምፒዮና ክልላት ከም ዝወዳደራ ድማ ይሕብሩ በሃገር ለኸ ደረጃ ናብ ብሔራዊ ሊግ ንምሕላፍ ናይ ክልል ክለቦች ሻምፒዮና ዝሳተፋሉን ጋንታታት ከዓ ብሉጻት ተጻዋቲ ዓበይቲ ተስፋ ዘለዎም ቆልዑ ዝመርጻሉን መድረኽ ይለዛሉ እዚ ውድድር እዚ ናይ መጀመርያ ምዕራፍ እዩ ካልኣይ ምዕራፍ ድማ ካብዚ ዝሓልፋ ጋንታታት ኣብ መንጎ 24 ጋንታታት ካብ ሙሉእ ትግራይ ዝተውፃፅኣ ዝካየዱ ውድድር እዩ እቲ ሳልሳይ ንብሎ ምዕራፍ ድማ ትግራይ ወኪለን ኣብ ዝግበር ናይ ሃገር ውድድር ኣብ ዝሳተፋ ወይ ድማ ናብ ብሔራዊ ሊግ መተሓላለፊ ወይ ድማ ናይ ክልል ክለባት ሻምፒዮና ዝሳተፋ ውድድር ዝካየደሉ መድረኽ ኢና ኣብ ከተማታት ሽረ እንዳስላሴ ዓዲግራትን ማይጨውን ምክያድ ጀሚሩ ዘሎ ውድድር ኩዕሶ እግሪ ዋንጫ ባንክ አንበሳ ቀዳማይ ዲቪዥን ጋንታታት ትግራይ ክሳብ 2 መጋቢት ከም ዝቐጽል ተገሊጹ ዳይነት ኩዕሶ እግሪ ኣመና ትዕግስቲ ዝሓትት ሙያ እዩ ክብል ነበር ኢንተርናሽናል ዳይና ሃይለ ራጉኤል ወልዳይ ገሊጹ ሃይለ ራጉኤል ወልዳይ ኣብ ዝሕዚ እዋን ኣብ ፕሪምየር ሊግ ኢትዮጵያ ኮሚሽነር ጸወታ ኮይኑ እናገልገለ ይርከብ ያሬድ ገብረ ዛቤር ዘራሪብዎ ኣሎ ከም ሰብ ክቐርብ እዩ ሃይለ ራጉኤል ወልዳይ ይባል ሕዚ ዘለኹ ማዕርግ ናይ ፕሪምየር ሊግ ኮሚሽነር በኮሚሽነር ደረጃ ይሰርሕ ዘሎ ያው ቀደም ሕዚ ዝነበረኒ በኢንተርናሽናል ደረጃ ዳኝነትና ሰራሑ ጸኒሐ ማለት እዩ ትውልደይ ወረዳ ሐውዜን ኮይኑ ከተማ መጋብ ልባል ቦታ እዩ እቤተይ ግን በዋልዓይላ ሱዳን የኸይደ ምስ ቤተሰብ ካብ ሱዳን መጽ ካብ 83 መጨረሻ አካባቢ ኣብ መቐለ ዘለኹ ልክ 91 ሰነ አካባቢ መምህር ምሁር በብክላስና ምርጫ ብምግባር ድሌት ለለኩም ዝብል 91 ዓመተ ምህረት ሰነ ስልጠና ወሲደ 93 መጨረሻ ፕሮጀክት ላብ ናዝሬት ተጸውዐ ያው ካውለ ድሓር ትንቅስቃሴ ጽቡቕ ኮይኑ ቱሞ ያለና ፈተና ይኸይድና ኣብ ፕሪሚየር ሊግ ኣቴ 2000 ዓመተ ምህረት የላብ ኢንተርናሽናል ኮይኑ 1000 ሚሊዮን ኢንተርናሽናል ኮይኑ ስካውቲ ፖለቲካሊ ኮሮና ስካውት ጠጠው ዝብል በኢንተርናሽናል ደረጃ ናስራሑ ጸኒሐ ማለት ነው ለዳኝነት ከምቲ ትፈልጦ ሰዓሪ መጉሰካ ተስዓሪ ብዙሕ ማጽቡቕ ይዛረበካ ያው 99% ተብስቴዲየም ዝግበር ነገራት ጸርፊ እዩ በተለይ ምስ ዳኝነት ተተሓዘነ ሓደ ግዜ ኣብ ወንጂ ነይሩ ወንጂ ምስ አዳማ ነይሩ ጸዋታ ኣብ ወንጂ ኸይድና ምስ ደገፍቲ ስልካ ስምዒታው ኮይና ዳርጋ በትር ተላዓል ከም ደገፍ ንምባስ መመኳራት ነይሩ ያው ካብ ቁልዕነት ተላዓለ ይምበር ከምኡ ይግበረን ግን ከምዚታት ለጋጠም ነገራት ነይሩ ምበር ብዙሕ
دحاني تعقستنيا تكون كتكل لك هذا تعلم بزح نجار اللي قد ما كان تطريق سلازي لوزي تايل ليه تعقست يليه صعري يليه لفعات يليه داجنت كاب تصواتين لا علي خاتلفع سلازي لوزي خون تخوين كتلفع لك تسرح لك تريننج باغوا تسرح لك افلط اخلو كالو ولا حقي تكنولوجي لو على لومي كم تطري زلها لانجويج زياتهم كمالو خللهم كم تخوين لي يبصح نجار يله مهر محرحله لابز ነገር ዚ ንخنبصح انا لزلخو درجه مسرت زخونني سبيو سو قطر حد خمس جنيه يدلي بمقصال اب ኢትዮጵያ እግሪ ኩዕሾ ፌደሬሽን ዝነበረ መራርሓ ብህይወት የለን አታለ ንጸበዝ ባህል ነይሩ ትግራዋይ ሕጂ ብህይወት የለን ነፍሲ ማሕሮ ካው ቀጽሎ አቶ ፀሐየ ገብረ እግዚአብሔር ልባል ናይ ፌደሬሽን ምክትል ፕሬዝዳንት ዝነበረ حبوني تجراوي هم زيهم زولا عوية استوى هواة جيرام لي زياتهم زلة خمس جنوم زللي يا وصاتكم لو تسبورت تورات غيركم سلال صوا عمنا كورتها ولا زي قطن نساعات زنبورنا حبريتا سبورت زياتهم يمثل نيروم سلمكتالكم عزي مسجن سلام حترتن زرزر زيناتاتن كوم دما صبصوات بيزنسن سبورتن زحز على تو زيناتاتنا وزي زازيمنا سلت مكتالكم كبرت يابلنا ببزلخمو سنه غزام